السلام عليكم البنات، كي دايرات؟ لاباس عليكم؟ معكم نادية شانيل. جيسبر الفيديو تاع بلاح عجبكم مزيان. غادي نبداو اليوم. غادي نصاوب الكاطو تاع ريشبوند. لا عندي الوقت غندير لكم نكمل فيديو بالحلوى اخرى. لا ما كملش غدا نلوح فيديو الاخر تاع الحلوى اللي غادي نصاوب دايا. ايوا غادي نبداو، ما تنسوش بعدا ما تنسوش ابونيفو، خليو لي كومونتير ولي لايك، ونشكركم بزاف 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 اخواتاتي، وشجعوني، نشكركم. ايوا غادي نبداو. هنا عندي جوج كيسان بحال هكا تاع الزيت، هانتو. هنا عندي جوج كيسان، كتقولوا نتوما كاس تاع نعنب كتقولوا هكا. هنا عندكم جوج كيسان تاع السكر بحال هكا. عندكم واشقه تاع الكونفيتور، بغيتي ديروا مشماش، خوخ، ولا لا ما عرفتش كيفاش تقولوا ليها بعدا. اللي بغى يدير الكونفيتور، لي انواع اللي بغى، فريز ولا اللي بغى. بعدا انا عندي واشقه هكا، وعندي نص كاس تاع مزهر، وعندي 4 بيضات هاهما هنا، وعندي ساشيه تاع الخميره الزاس، وساشيه تاع السكر فاني، والفارينه هاي هنا. الفارينه غاديروها على قياس مع كتشرب. هي ماكسيموم 230 غرام، نو اش كنقول، 500 غرام تاع الفارينه. لا كانت تشرب مزيان، تزيد عليها شويه 90 غرام هكا على حساب الفارينات. بعد انا عارفه كندير 500 غرام تاع الفارينه. ايوا غادي نبداو هادشي. غادي نجيب واحد صوبيره باش نلوح فيه هادشي. هاد البلاصه سامحوا لي، غنبدا بالبيض. هانتو غادي نهرس هذوك 4 بيضات لهنا. هي هنا 4 بيضات، وغادي نزيد السكر. معلقه تاع الكونفيتور، انواع اللي بغيتو ديروا نتوما. كاين عندهم حساسيه وما يديروا اللي بغى يدير. انا كندير هذه تاع مشمش. غادي نحرك هادشي كامل، شفتوا. وغادي ندير الزيت تا هو الكاس الاول، ونزيد الكاس الاخر هكا، وندير فاني، ساشيه فاني. نحرك هادشي كامل.
هنا غادي نزيد ما زهر. سمحوا لي البنات. غادي نحرك هادشي كامل. خاص كلشي يكون مخلط باش ما يبقاش اللي يبان لكم زيت طالع ولا فهمتوا. هكا شفتوا كيجي هوك هانتو. ودابا غادي نبداو بالفرينه. ها الكاس الاول وغادي ندير الخميره تاعي وهي اللي قلت لكم ثاني تاعي سمحوا لي. خميره هاهي صافيه ونزيد كاس شويه بشويه نزيد وتبدا تجمعوا. نجمع الجناب تا هما ونزيد تاني الفرينه دابا. هي 3 كيسان تاع الفرينه حسبوا معايا البنات باش نعطيكم هكا عبر تاع الكيسان. ما يعرفش ما عندوش ميزان ولا هذاك. انا كندير انا موالفه كنديروه بلا على حساب عينيا وصابي. موالفه نصوبها ماشي اول مره كنصوبها. كتجي زوينه. نزيد كيسان كاس ربعة كيسان درنا. غادي نزيدو تاني نديرو بشويه بشويه. كاين شي فرينات كتشرب وكاين شي فرينات اش نقول لكم نزيدو هاي دابا 5 كيسان. هذا كاتشب نزيدو
هانت دابا 6 كيسان هانتو شوف هذا كيتجمع هانتو وهنا غنديرو 7 كيسان ها هما هنا. انا خاصني نزيد هذا كتجمع ليا شتو هذا كتجمع ودابا غادي نزيد هاد الكاس الاخر نجمعو الجنات مزيان. هيا جمعت ليا بعدا داك كتجمع مزيان. شفتو ودابا غنكرط هاد اليدين خليها تشرب شويه. هنا البنات شوفوا كيفاش كتجي هكا هانتو. وجدت بلاطوات كنت غنقولها ولا نسكت. هانتو وجدتهم ودابا غادي نوريكم كيفاش كنديرها. انا ما غاديش نلصق وحده فوق وحده، فهمتوني البنات؟ نتوما الا بغيتو تلصقوها لصقوها، وانا غنديرها وحده حبه دايره غنوريكم وصافي. وهنا وجدت جبانيتي فيها الزيت باش ما يتلصقوش يا يديا. وغادي نبداو بسم الله. هانت كندورها هكا شفتو كتجي هكا ونحطها. زين ناخذ ثاني واحده اخرى ندورها كيف كيف شفتو. هانتو هكا كيفاش كتجي عسى شويه. نزيد نبقى هوك تنعمر بلاطو تاعي باش يدوز الفران. وفي الفران ما تجهدوش العافيه طيب على خاطرها ما خاصش تكون
حمرا بزاف، خاصها تكون شويه بيضاء، ماشي بزاف من شويه، بين وبين. هانتو شتو هكا، وكنحط هانتو مع الخميره، عاد كتشوفوا هكا، وكنبعد بيناتهم. غادي نعمر البلاطو تاعي، يوقعوا معايا البنات. هاني كملت البنات، شوفوا 95 حبه عطاتني. شوفوا ها كاين هاد البلاطو وهذا، اوكي هذا تا هو والاخر. شتو كيفاش كيجي. ايوا دابا غادي نغدو يطيبوا ليا، وقوم معايا البنات. غادي نوريكم الطقي اللي غندير في الكاسرونه بالكونفيتور وما الزهر، باش غادي نديرهم فوق الحلوى، وغندير الكوك تا هو. غادي نوريكم هادشي، بقاو معايا البنات. هنا البنات غنديروا الكونفيتور في الكاسرونه. هانتو شوفوا ندير الحق الاخر تا هو. هكا وهنا غادي ندير مزهر. هانتو شوفوا معايا مزيان. هايا واشقه وحده، زيدوا 2 واشقات و 3 واشقات، وغادي نحركوا هادشي كامل. شتو وغادي نسخنوا في العافيه شويه، يكون دافي وبقاو معايا. احنا البنات هنا درت كوك، ها هما كما تشوفوا، وهنا درت كونفيتور اللي قلت لكم سخنته. هانت كيبان لكم قطح ليا الواشقه، وهنا هاي الحلوى. شوفي كيفاش كتجي. هانتو تكون بحال هكا، يا ما عرفت كتبان لكم. هانتو شوف كتجي شويه حمرا من فوق، ما خاش تكون محروقه لا والو. هانت كيفاش كتجي. ودابا غادي نبداو البنات نديرو الحلوى هنا في الكونفيتور. هكا كنبقاو نحركو، انا غنديرهم كاملين نوريكم. شتو درتها فوق الكونفيتور هكا، بقى كندير هوك، وغادي ناخذ دابا الكوك ها هو، وغادي ناخذ حلوى بحال هكا ونديرها هنا. غندير انا واشقه وكتجي بحال هكا. شفتوا هانتو. ودابا غادي نحطها هنا في البلاطو تاعي. يا سمحوا لي البنات ديما كنقول تاعي. ايوا غادي نزيد واحده اخرى هكا، وغادي ندور ثاني بالواشقه هكا. شفتوا كيفاش كتجي. وغنبقى هكا نكمل بلاطو تاعي والكاطو تاعي. ايوا بقاو معايا البنات. ايوا شفتوا البنات، شوفوا كيفاش كيجي. ها انتم نبعد شويه باش تشوفوا مزيان. شوف كيجي زوين وخفيف. ها انتم دابا غنديرهم في لي بواط هرميتيك، نسد عليهم. شوف كاين هاد البلاطو كامل
وكاين هاد البلاطو كتشوفوا فيه، شوفوا شحال زعما كتعطيك بزاف. هادشي كامل غنديرو في بواط عميتيك. وغندوز الحلوى الاخرى. ايوا بقاو معايا النت. ايوا غادي نبداو الكاطو دوزيام كاطو اللي قلت لكم غندير. هنا درت جوج باكيات تاع سبيكولوس اللي طحنتهم هكا، كاين في اكسيون فوالا، وكاين في لو كلير بارطو في لي سوبر مارشي كاينين. من بعد هاد الشكل درت جوج باكيات منهم، ها انتو كيفاش كيجي طحنتو. وهنا درت 150 غرام تاع اللوز اون بودر، شفتو. ايوا غادي نبداو. غادي نبداو هنا باش نوريكم نبدا. باش غنبدا دابا غادي ندير لي ستريت فاني، شفتو. غندير من شويه، هانتو. وغندير باتا تارتيني كرانشي، شتي. غندير منه وشقه، هانتو هكا. غنذوب العسل تاعي، ناري تاني قد تاعي، سمحوا لي البنات. غادي نذوبو وغادي نديرو داخل. هنا البنات قبل ما ندير العسل تاعي داني، سمحوا لي. غادي ندير اللوز وغادي نحرك، ندير اللوز ونحرك. ندير كميه كامله ندير فيها ونخلط. تعطينا هذاك الخلط كما نقولوا. وهنا غادي نجي غندير العسل اللي سخنته، هانتو. كندير بشويه بشويه، نبقى نخلط. نزيد تاني شويه ونخلط. نزيد نخلط هادشي كامل باش يتجمع ليا. بدا كيتجمع. باش نديرو في ليمول تاعنا يبقى ملصق، فهمتوني، ما يتفككش.
شويه. تتحسوا شتو ملي كديروا هكا كتحسوا شاده في روحها، هي مزيانه. شتو هانت خاصها ما تفككش. شوف ملي كتشوفوها كتولي هكا عرفتوها مزيانه، ما بقاش تزيدوا العسل. هانت غادي ندوزو ليطاب تاع الشكلاط. وهنا البنات ملي كملنا هاد الخلاط نحطو في الجير، ما نديرو لا السكر لا والو، مع العسل ديجا حلو وسبيكولوس هي حلوه. فوالا ودرنا ريستري تاع الفاني كيما شفتو، واشقه تاع لا باتاتيني كرانشي هانتا تاهي سبيكولوس. فوالا دابا غادي نخليو من بعد هنا غندير له هنا غادي ناخدو شكلاط البيض. هانت غادي نقطو نوريكم. غنقطعو شكلاط صغيورين، مرسوات صغيورين بحال هكا. هاد باكيه فيها 180 غرام، مي غادي نزيد باسكو ما غتقدنيش. ما عندي انواع تاع ليمون وغادي ندير هادو. نزيد ناخذ باكيه اخرى. رديت الماء طيب في الكاسرونتي. سمحوا لي البنات ديما كنقول تاعي كنعيا باش نحيدها وكتجيني على فمي، سمحوا لي بزاف. درت جوج باكيات تاع 180 غرام غنبدا هكا باسكو ابري غادي ندير شوكولات اخرين. شتو غادي نزوق به واخا غادي نزيد غنزيد باكيه اخرى. غادي نزوق بشوكولات خاليني ولا
ولي بعدا ماشي شوكولا نوار. شوكولا نوار لا ما كنبغوش. شوكولا ولي كتجي زوينه، كتجي شقاصحه. وبقى كل واحد اللي كيبغي. انا كما تشوفوا البنات درت 3 باكيات تاع 180 غرام. هاهما كما تشوفوا 3 باكيات تاع 180 غرام. دابا عندي كاسرونه تاعي ناري سمحوا لي تاع الماء جالسه كتسخن دابا سخونه. غادي نحط هذه مصاله ديال نينوكس فوق منها غادي نخليها تذوب على خاطرها. وفي الاخر غندير شويه الزيت تنكمل تذوب. غندير شويه الزيت وغادي نخلط هذاك باش تعطيني هذيك لا بريونس. هانتو انا غندي هذه نوريكم ايتاب باغ ايتاب باسكو هما لي مول اللي غادي ندير. هانتو شفتوا غندير هاد الشكل هاهما، وغادي ندير هاد الشكل حتى هو، وغندير هاد الشكل وهاد الشكل حتى هو شفتوا، وغندير هاد الشكل بيتي نونوس الدراري الصغار نديرلهم حتى هما خاطرهم لا العيد الكبار والصغار ايوا باش يفرحوا حتى هما. ايوا بقاو معايا البنات نخلي تيذوب ليا هادشي و غادي نعمرو تيذوب ليا هادشي. غادي نعمر لو مول تاعي تاعها. ويلي يا البنات لا عندكم شي طريقه باش نحيدها خلوا لي لي كومونتير تاعكم سمحوا لي بزاف. قلت لكم باش يذوب شكلاط غادي نعمر لي مول وغادي نديرهم في الفريكو يبرد ليا داك الشكلاط وغادي ندوزو ابري الطريقه الاخرى اللي غادي نعمرو بعد الخليط تاني. وغادي نضربو شكلاط براليني اللي لا الشكلاط البيض اللي غنديرو فوق منه، وكاين حتى شكلاط براليني اللي غنزوقو به. يوقعوا معايا البنات بعد ما سخن ليا ذوب ليا شكلاط. بغيت نقول لكم ها انتم دابا غادي نزيد الزيت على حساب واشقه ماشي بزاف. فوالا وغادي نحرك كامل هكا باش كيعطيني هذيك لا بريونس تاع الشكلاط. فوالا شفتوا كيفاش كيجي. هانتو دابا غادي ناخذ لي مول كنت غنقولها وانا سكت. ها هما غنذوب بهادو ها هما هنا. وغادي ناخذ واشقه وغندير غنجيب شويه باش تعطيني هذاك لو فون.
نبقى نعمر هكا تنكمل ليمون تاعي. ومهمتي قلت لكم فيا واحد المرض، نحركهم هكا باش ياخدوا البلاصه تاعهم، يكونوا مقادين. فهمتوني اش بغيت نقول لكم؟ نديرهم في هادو سيدنا نقول باش كيعطيني البلا مع هاد البلاطو شويه مبومبي شويه باش يعطيني هادشي مقاد مزيان. هانتو هكا فوالا. وي دابا شي حاجه اخرى غادي نجي لهنا لي بوق غادي نمسح طيحت شويه فوالا. يجي هكا غادي نعمر الاخر حتى هو. اش غندير؟ نحط هذا هكا ناخد صح هكا وغادي نجي نحركهم باش ياخدوا البلاصه تاعهم. فوالا كيجي بحال هكا. دابا غندي نديرهم الفريغو باش يتجملوا شويه يقصحوا شويه باش ابقي ندير هذيك الخليطه. ونزيد فوق منين ندير هذيك الخليطه غادي نزيد ندير شكلاط فوق منه
وغادي نزوق بالشوكولات براليني فوق منه. غادي نوريكم، بقاو معايا. ايوا هنا البنات مع درت الاخرين في الفريكو باش ما نتعطلش. خدت ان اوت سالادي اينوكس كما تشوفوا. غادي ناخذ شوكولات اولي، هادو في 170 غرام. شفتوا؟ فوالا غادي ناخذ جوج باكيات بور لانستون. تنشوف لا خاصني نزيد، فهمتي؟ باش فهمتوا؟ باش ما نقويش، باش ما يطيحش ليا تا هو. هانتو نقطعو تا هو بحال اخر. كاسرونه قاسه كتسخن تاع الماء باش تكون ليا سخونه. هذا شويه قاصح بحال على الابيض. كيجي واعر البنات والله. تا هو بحال لاخر بحال الابيض نص. غنديرو دابا غادي نخلي باش يذوب، وفي الاخر تا هو غادي نزيد ليه واش صغيره تاع الزيت باش تعطيني هذيك لا بريونس. وحنا وهنا البنات ذاب ليا الشكلاط. شفتوا؟ غادي نزيد فيه واش صغيره تاع الزيت هكا، وغادي نحرك حتى يدخل هذاك الزيت كامل. شفتوا؟ غادي نشعل الضو. مع هذاك الضو ما قاويش ليا هاكا كتشوفوا درت الزيت. هانتو دابا غناخذ المول وغادي نبدا ندفع شويه باش تشوفوا. غنبقى هوك تنعمر لي مول، كنت غنقولها ونسكت. فهمتوني؟ تنعمر لي مول كاملين. زيد شويه باش يكونوا مقادين.
ديما هكا باش يكون بلا. غنزيدو غير شويه ماشي بزاف باش يكونوا مقادين وصافي. ما يكونش واحد دقيق وواحد غليظ. سيجي يبغي الباقي ناعس. ناط بدلت ليه، عطيتو الدواء تاعو يوزع النعاس. قلت لي سير نعس وليدي خليني نخدم. الحلوى تاع العيدة باقا كتسنى فيا. خليني نخدم على خاطر. ياك ولا لا البنات؟ ايوا هكا نزيد لكم كامل باش تشوفوا. هانتو كيفاش كيجي. باقي لي هذا تا هو غادي نعمرو تا هو. غندير بعدا هادو في الفريكو ونجي. قاعدين. يا ربي مغاديش نديرو في الكونجيلاتور. اما هنا وهنا غادي نعمر هادو تا هما. عينكم وميزانكم كما نقولوا. ونحرك المول. شتو ودابا غادي نخليه يبرد وغادي نزيدو. لا شوف الاخرين لا بردوا ليا باش نعمرهم. وغادي نوريكم تاني شكل اخر اللي هو بقاو معايا البنات. هنا البنات شتو ها هو بارد. شوف كيفاش كيجي. هانتو دابا غادي نردو بلاصتو هكا. وغادي ناخذ هاد الخليطه اللي درت غتشوفوا معايا. غناخذوا شويه بحال هكا وغادي نبدا نعمس هكا نعمر هذيك باش ما تبقاش هي خاويه. هانتو
مزيان كمعسه مزيان باش تجي هي وباش ملي غادي نحط الشوكولاط فوق منه ما تجينيش وحده طالعه وحده هابطه. هانتو منين نصحكم هي ديروا بيديكم بالصباع. شتو كلشي شتو بحال هكا يجي. بقاو معايا نكمل الليمون تاعي. شتو كيفاش كيجي هكا. ودابا غادي ندير شكلاط البيض. غندوز شويه هكا ندير هكا وفي الاخر غادي نمز هذاك المصابغ باش ندوز مزيان. غادي هي مقادين. نعمر
شويه القطيبات مزيان باش كيعمر ليا هادشي كامل ميبقاش ليا باين الخليطه تاعي. غادي نحط هذا وغادي نزيد هنا نديرها هكا نحركها فهمتي باش كتهبط ليا ديك الخليطه هكا. نزيد شويه معليش لفتو ما يبقاش هادشي اللي كتشوفوا ما كيتحيد المول ساهل ما كتحيدي كيبقى ساين زوين وكتجيبو لهنا هاكا شتو هاك وكتعمرو. شويه ولو سوربلي تحيدو يجو مقادين شتو شتو وحده فيها اكثر من الاخرى زيدوا عليها فوالا يجوا واعرين. نزيد نحرك شويه باش تعمر ليا هكا شتو. غادي ناخد السوبانه نتاعي نحيها شويه ماشي بزاف هنا. وهنا غادي نجي بالشوكولا نوازيت فشوكولا ولي ماشي نوازيت سمحوا لي. كنقطع داك الجن كنديرو في لابوش ادوي وغنجي لهنا باش نزوق كنجي هكا نجي لاخر تا هو هكا نجيب غنات
هكا. فوالا كتشوفوا. ايوا دابا غادي ناخذ العود لو كوردون تاع سنان، هاهما العود تاع سنان، وغنجيو لهنا وغنديرو خطيه هكا هاك. لا بغيتي تقربوهم قربوهم، لا بغيتي ديرهم شتو. ناو شاف اختو مشات سكويله داك يخبط. صوفيا كيقول لها هاكا شتو. وغادي نزيد حتى هو غندير ليه بحال هكا هانتو. كيجي بحال شكل تاع ميلفوي من الفوق. بقى وحدو مسكين. طلع ليه الدم. سي جبريل. هكا مسكين. ديما ديروا السوبانه حداكم باش تمسحوا العود تاع سنان. شفتوا انا غادي نزيد واحد خطيطه هنا باش ما تبانش ليا خاويه. ممكن كيخلوه بالسامبل ويدير لوحو بيستاشو منه ولا اللوز، كل واحد اش بغيتو ديرو، ماشي ضروري. لا ما عندكمش ما يكفيكمش شكلاط ولا هذا ما تزيروش على روحكم، ديروا اللي عندكم فهمتوا. باسكو عندي شكلاط درت شكلاط، لا ما عندكمش لا ما تزيروا راسكم، اللي عندكم يكفي. ها انتو شتو كيجيو هكا. نقرب لكم وقيله شوفوا كيفاش كيجي هو. ودابا غنديرو في الثلاجه يبرد. يوقع معايا البنات. ايوا اني كملت الكاطو. شوفوا شتو بعد الكاطو تاع الكوك ريش بوندي صوبت، وهادو تا هما شوف زوقتوهم. ها انتم شوفوا كي جاو واعرين. شوفوا ها انتم. وخلوا لي كومونتير وقولوا لي كي جاكم الكاطو. شوف ها انتم شي زوين. شوف نوريكم كيفاش. شوف جواهر زوين. هانتو شوف هنا كي جا هادو شتو.
وهاد الملفيته هما هانتو، شوفوا كي جاو واعرين، شوفوا البنات، شوفوا الحاقده وهادو شوفوا كي جاو تا هما هانتو، شوفوا النواره بيتي نونوكس اللي قلت لكم للدراري الصغار تا هما زوقتهم زعما وهادو باقي ما عرفتش كاين هادو، شو هادو زوينين، هادو فيهم لي زيكلا تاع النوغاتين كيجيو واعر زوين، هانتو درت شوكولا بلون شوكولا براليني، وهادو تا هما درتهم بالشوكولاط، الاخر درتهم بالشوكولاط الابيض، وهادو درتهم بالشوكولاط براليني هانتو. هادو سمحوا لي، هادوك باقي ما زوقتهمش، غنزوقهم تا هما، ندير بحال الاخرين، شتو هانتو تا هما هادو غادي نزوقهم، شوفوا كيفاش كيجي، شوفوا البنات شوفوا الزاز هانتو، تقولوا شي حاجه، شوفوا الزاز، شوفوا انتم مع العيد غدا ان شاء الله يدخل لنا بالصحه والسلامه واللي تمنيتو ان شاء الله. ونشكركم بزاف، ما تنسوش ابونيفو، خلوا لي لي كومونتير ولي لايك، ونقول لكم تا الغدا مع العيد ان شاء الله ندير لكم فيديو اخر نهار اخر ان شاء الله. ايوا صحه فطوركم وبسلامه البنات.